أي يوتيوبر عادي كنت أنوي أسوي فيديو طبيعي، فجأة اجتني مخلوقات غريبة غريبة. الأول أكبر gay، والثاني مثل ما انتم شايفين مش قادر يرفع راسه لأنه الصراحة راح أهينه. صراحة هذا هو الشخص اللي هو يدور عليك. سامحني سامحني. انت متخلف يا ابني. السلام عليكم شباب، معكم ريبيد ورجعت لكم فيديو جديد. طبعا جماعة الخير مثل ما انتم شايفين بلشنا بحماس level مليون، فاكيد يعني محتوى انتقاد، يعني ما عندناش كيني ميني خلاص، كيني خلاص خلاص. بس كيف تشلبت؟ طبعا جماعة الخير اليوم شفت اكو كم شاب بالتيك توك يعني قاعد يتصرف تصرفات مش بزينة، تمام؟ استنى شوي يا اخي، واحد اول ليش في شباب اصلا بالتيك توك كلهم حريمات؟ لا جماعة الخير بعدنا مش مبلشين، يعني شفتوا بعدنا بأول الفيديو، بعدنا بأول أم الحكوم. المهم جماعة الخير اليوم اكو كم واحد مختل عقليا، يعني ما بعرف شو بدي احكي لكم عنهم، قاعد ما بعرف. عايز جملة مفيدة. احنا قانون حياتنا الذكر ذكر والانثى انثى، هيك هيك بس هيك خلاص. ما بعرف شلون الواحد بيتحول بينقلب هيك، بصير بينقلب. فقبل ما نبدأ الفيديو لا تنسى ال like واشترك اذا مو مشترك. Let's go، خلينا نبلش. اومدی و غصه‌مو کم کردی، به خودت علاقه کردی. لا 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 لا. Oh my God جماعة الخير، come on man، يعني what the hell، يعني شوف لك، يعني خذ لك خذ لك، يعني تلوث بصري، تلوث بصري، لا خذ لك، يعني مش ضابطة والله، مش ضابطة قسما بالله، مش ضابطة. لا يعني والله حوينة اللحية فيك، قسما بالله حوينة اللحية فيك. نعم. لا يعني شو اللي مش مستوعبه انه هو رجل صار انثى، بعدين بده يرجع على مثل ما كان. استغفر الله. بده يرجع رجل. Come on man، يعني الشغلة على كيف امك، الدين على كيف امك مثلا، يعني مثلا، يعني مثلا يا خرا. لا come on man، اليوم عم بيقول لك خلص تغيرت صرت انثى، بكره بيقول لك تغيرت صرت رجل، رجعت مثل ما اني، بعد بكره بدي يصير كائن فضائي. الله العليم، الله العليم، ما نحن لا نعلم ما. انت بتتكلم جد؟ الفيديو اللي بعده خليكم يعني بعد، يعني خلينا نقيم له فيديوهاته، يعني الصراحة هسه بقيم له زق من صفر. لكل رجل شايف نفسه، لكل رجل ما يحط للمرأة قيمة، حط ببالك كنت هني قبل، كنت هني حبيبي، كنت حيوان منوي، الحين صاير زي البغل. استرجلوا. عم بيقول لك استرجل، والله انت اخر واحد بحق لك تحكي عن المرجلة. قسما come on man، يعني خذ لك، لا خذ لك، يعني شوف، يعني شوف لو عنده وعنده حاط بوالين، حاط بوالين، حاط بوالين. ما جماعة الخير ما بعرف، يعني احكي ضروري احكي، يعني شوف لك، يعني خذ لك، لو هو مقتنع بحاله هيك يعني. جماعة الخير يعني ما بعرف شو احكي، يعني والله مش ضابطة، يعني شوف يعني بدينك ضابطة، والله مش ضابطة. احترموا البنات، البنات امك، البنت زوجتك، تحطها تاج على راسك ملعون الصير. طيب اذا الانثى هي امي واختي ومرتي، تمام؟ طيب انت شو اعرابك من الموضوع؟ مستم و دیوانم، بی تو پریشانم ای جان، توی درمانم عشق. يا جماعة الخير يعني ما بعرف شو اقول، ما بعرف شو اقول، يعني مش هسا بيجي واحد مختل عقليا مثل هاي الفئة بيقول لك ما انت كمان بترقص باول الفيديو وخاص نصب هذا الفيديو. يا حبيبي في فرق بين الرقص اللي انا عم برقص باول الفيديو، في فرق بين الرقص هذا المغري، هذا رقص مغري هيك ببلش رقص مغري، هذا في فرق بيناتهم، فرق شاسع. مش مشان يجي لي واحد عقله قد الفاصوليا يقول لي انت نفسه. يعني شوف يعني خذ لك يعني بالله هذا شكل بني ادم مقتنع بحاله، ولو شو بيجوا العالم بيقول لك حرية شخصية، لكن شب. بسم الله الرحمن الرحيم. فيك الله. لا بسم الله الرحمن الرحيم. لا شفته، شفت. Come on man، يعني وين الحرية الشخصية؟ الحرية الشخصية بانه تختار الاندومي يكون عليه فلفل ولا لا. هاي هاي هذا هاي الحرية الشخصية، مش انه تسوي حالك بنت او تسوي حالك، تسوي حالك ولد. ما يصير، ما يصير. ايه الحلاوة دي؟ لا مقتنع بحاله كمان، لو بده يرجع حاله ولد يعني. لا الدين على كيف امه. Okay جماعة الخير، هون وصلنا عند واحد بدي اقول لكم ما بعرف شو احكي لكم عنه، اسمه ارجون، ما بعرف، طارق ارجون. Okay جماعة الخير، ما بعرف شو احكي لكم عنه قسما بالله. شوف، شوف الفيديو، شوفوا الفيديو. خذ لك، لا شف لك يعني جماعة الخير، يعني come on man، يعني شوف يعني والله مش ضابطة، يعني حالك شواربك بالله، يعني لا حاط حمرة، لا حاط حمرة كمان، لا حاط حمرة. اوسخ من كده مفيش. والله اني هسه عم بحس بالندم لانه انتقدت الجوكر، خلاص صار اسمه جوكر. والله اني والله ما حاسس بذنب انه انتقدته وما اجيت على هالضول. يعني شوف، لا اخذ لك، هذيك كانت حاطة حمرة double، هذا حاط 3 أدبال، 5 أدبال حتى. لا شوف لك، لا اخذ لك يعني والله مش ضابطة، يعني قسما بالله مش ضابطة يا اخي، مش ضابطة عليك والله، مش ضابطة. بس كام تشلبت؟ انت اخر واحد بتسولف عن الجهاد، بدك تجاهد نفس القاسم؟ Oh my God جماعة الخير، بتجاهد بس بكيلو اللي، بكيلو المكياج اللي حاطه وبكيلو الحمرة اللي حاطه على شفايفك. أنا ساكتة ومتحملة. في داعي أحكي؟ استنى راح أحكي لكم مثل، هسه اختلقته، هسه يعني هسه فكرت فيه. لو تسولف الحمار بيفهموا، هظل ما بيفهموا، هظل ما بيفهموا، هظل ما بيفهموا. الصراحة حاس انه اهن الحمار. لا خذ لك يعني، والله شوف يعني خذ لك يعني، ها خذ لك، مش ضابطة قسما بالله مش ضابطة يعني، خذ لك. لعنك الله خلاص. الو كوكب المريخ إجازة سنوية، ايه 5 نجوم. بدي يا أخي بدفع لك، لو بدي أبيع حالي بدفع لك يا أخي. خلص رحلة على القمر. لا استنى، ما فينيش أسافر على حالي. خلص رحلة على المريخ بما إنه قريب عنا. يا أخي على المريخ، يا أخي خلص على المريخ، يا أخي خلص. تمام تمام، جاهزة جاهزة، خلاص يلا يلا يا جماعة الخير. خلاص ما عاد انه هذا كوكب غير صالح للعيش، فاني خلاص قررت اروح، قررت ارحل، خلاص قررت انه ما عاد ينعاش بهذا الكوكب، خلاص يلا. خلاص جماعة الخير، أنا خلاص قررت إنه خلاص راح أضبط أموري وأني طالع على الرحلة. هسه طالع، راح أجهز أغراضي، يوغي طبعا يعني مشان أتسلى بطريقة على المريخ، طوق الحظ، طوق الحظ مشان يكون حظنا حلو بالروحة. تمام، جوالي خلينا، الشاحن الجوال خلينا ناخذه كمان، الجاكيت مشان ما نبرد، اهم شيء البطارية، يعني البطارية بتعرفوا لو ايش؟ هاي مشان اذا طفى الصاروخ معي احط البطارية ويظل طالع. الجاكيتة يلا خلاص سلام، يلا سلام خلاص، ما عاد ينعاش، ما عاد ينعاش هون خلاص. خليني احط البطارية، وين الجيبة الصغيرة؟ الجيبة الصغيرة وين هسه ضعتي؟ يلا خلاص سلام، يلا سلام. نسيت اقول لكم قبل رحلتي يمكن اوصل يمكن ما اوصل، حطوا like واشترك اذا مو مشترك. يا خلينا نطلع، يلا سلام سلام. ام الحكوم. 2000 years later. okay جماعة الخير، جهزوا حالكم مشان تشوفوا شكلي بعد ما رجعت من المريخ. تمام، جهزتوا حالكم؟ كفو، تمام، يلا جاي. الصراحة هذا بدي اقول لكم مش curly بس ملفلف، يعني شلون بدي اقول لكم انه غسلت شعري من دون مشطه، فصار بهاي الوضعية اللي خلاص هذا curly من باب الشرجي. اول مرة بشوف واحد بيقصف حاله، ما بعرف ليش. لا curly من باب القمر، من باب القمر يا اخي، خلص من باب القمر. ما بتعرفوا رحنا على المريخ، زرنا حالنا يعني، زرنا القمر، فسوينا تسريحة شعر وسبحنا يعني، بس ما لقيتش مشط عشان امشط شعري. في مي بالقمر يا اخي، خلص في مي بالقمر، في مي بالقمر. رحنا مشطنا شعراتنا، ما فيش، ما فيش مشط خلص. انه سووا حالكم انه لا تسمعوني واني عم بكذب، خلاص ما لقيتش مشط، ما قلت لهم ايش، نشفتهم وطلعت، قلت خلاص خلينا نرجع على الارض بلشي تحسنتوا. صار لي تقريبا شيء 5 سنين ضوئية، 5 سنين ضوئية حسب كوكب الارض، يمكن شيء 50 سنة على ما اتوقع، او 60 سنة هيك يعني، يعني هيك شيء هيك يعني عرفت من الفضائيين وهناك. بس والله يعني شعب بينحب هناك، يعني شعب بينحب يعني يا اخي بينحبوا يا اخي. كم بعد ما رجعنا وكذا، واللي بده يسالني لوش ما كبرت بالعمر او مبين عليك انه كبران، هناك 5 سنين ضوئية عن 5 ايام بالارض، بس لما ترجع على الارض بتلاقيها متطورة 50 سنة لقدام او 60 سنة تقريبا، يعني هيك تقريبيا. ما تكتب ما تكتب ما تكتب. فطمنونا عن حالكم، يعني شلون اموركم؟ ظل في gay ولا لا؟ بطلوا من الفيديو الماضي ولا لا؟ كم like صار على هذا الفيديو؟ بدي اعرف، اني لازم اعرف، لازم اعرف. okay جماعة الخير، شيلكم عن الشعر اللي خلاص شيلوا عنه، خلاص سووا حالكم ما شفتوا شيء. اذا انتم عم تتساءلوا ليش طيب نزل ريبد الثلاثاء فيديو، في شيء اسمه بالحياة الخدعة، الغدرة، الخيانة. فاني قررت اخدعكم واحط لكم هذا الشيء انه غيرت جدول نزول الفيديوهات، بعدين اطب لكم فيديو يوم الثلاثاء، ما بتعرف ايش، بعدك مش مجهز حالك للفيديو، بس ايش طب فيديو ما بتعرف شلون. الله العليم، نحن لا نعلم، الله العليم. استغفر الله. فبالله مو هاي احلى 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 غدرة او احلى خدعة صارت لك بحياتك كلياتها يا اخي؟ خدعة ريبد احلى منها ما في، زي القمر يعني، زيي يعني. والله ما بعرف، حاس حالي مقصرة بحقكم يعني. يعني عم بس هيك عم بجامل بنفسي وما عم بجاملكم. يو نا لا. Straight from the underworld, coming from the underground.